والله انا خجلانه اني طالعه بكلمكم في الموضوع ده وانا عماله بطفح الاكل ده، بس انا هعمل عليا. هعمل ايه؟ معلش اخد اطمه كمان. يلا نبتدي موضوعنا بقى. How to be that girl، الترند الشائع المعروف How to be that girl في العالم كله معروف. ولقيت واحده بعتت لي مسج وترتني جدا جدا يا جماعه، ان هي البنت دي يعني من الاخر هي قعدت تتابع يوتيوبرز كتير قوي وقعدت تشوف فيديوهات كتير قوي ريليتد بهاو تو بي ذات جيرل. عايز ايه يا حبيبي؟ عايز ايه يا بابا من بعدين؟ وبتفشل او مش عارفه انها ازاي توصل للجيرل دي. How to be that girl مش عارفه اجيبها لكم ازاي، بس ده هري والله هري مش كله. انا هفهمكم الموضوع ماشي ازاي، او دي وجهه نظري المتواضعه، مش لازم تنطبق على كل الناس، انا بس بقول اللي انا شفته. وبالنسبه لي ليه الحاجات الاكستريم دي ما بتقنعنيش شخصيا؟ ليه بقى؟ اولا من الاخر يعني مين الجيرل دي اللي الناس كلها او البنات كلها عايزه توصل لهم؟ هي شخصيه لو عملتوا سيرش عليها، البنت التي تصحى من 4:30 الفجريه او 5:30 الفجريه، ماكسيمم 6 الفجريه، و6 دي ما بتحصلش، دي تبقى كده صاحيه متاخر، بتنام الساعه 9 10 بالكتير قوي. 10 دي تبقى ياه سهرت في كاباريه. مين دي؟ بتبقى يا اما عايشه لوحدها، ممكن مع اهلها ودي حاجه نادره جدا جدا، او مع البوي فريندز بتاعها، بتشتغل فول تايم جوب من البيت، او شغلها مساعدها ان هي تصحى وتنام في الوقت ده، لان اي دونت ثينك سو ان في شغل بيبتدي وبينتهي في الوقت ده. لازم الصبح يكون في فطار الافوكادو بالبيض والسموزي الاخضر، مفيش سكر، مفيش بيبسي، مفيش شيبسي، جيم كل يوم 15 ساعه. انا مش بافور ده بجد. بس بصوا يا جماعه لللايف ستايلز 100 مره نقول بلاش نبص على حاجه ونكون عايزين نقلدها وخلاص. انا قبل ما اطلع اتكلم في الموضوع ده انا جربت الروتين بتاع ذات جيرل ده وفشلت فشل ذريع، وعرفت ليه. يعني فشلت مش عشان انا فاشله ومش عشان انا ما عنديش اراده، لا، انا عرفت ايه العوامل اللي مخلياني احتمال ما اعرفش اوصل لذات جيرل. زي ما قلت يا جماعه ذات جيرل هي دي عباره عن كرايتيريا ومواصفات. طالما في كرايتيريا او مواصفات لاي حاجه، ده معناها ان لازم يكون في هتنطبق على كل الناس، ودي حاجه مستحيله انها تنطبق على كل الناس. اول حاجه النوم وصحيان بدري. اي ذات جيرل في اليوتيوب تقريبا كلها هتلاقيها من اجانب، وده طبيعي. كل الاجانب حتى بعد سن ال 18 بيبتدوا يعيشوا لوحدهم، واوريدي اصلا كل حياتهم بتبتدي الصبح، لان اصلا كل حاجه بره ما في، يعني نادرا لما نلاقي مكان فيه نايت لايف اصلا. غير العرب او في مصر عامه احنا عندنا النايت لايف كتيره، وده الطبيعي. يعني احنا بنبتدي في ناس مشاغلها بتبتدي الساعه 2 الظهر وبتنتهي 8 10 بالليل، والعكس. يعني زي مثلا برضو الدكاتره دول بحركه احنا شيفتاتهم اصلا ما بتخلص، يعني هم دول لا نايت لايف ولا مورنينج لايف مثلا. فده انه يبقى هذات جيرل الدكتوره ربنا يكون في عونك يا حبيبه قلبي. تاني حاجه بقى وهي عوامل البيئيه، بمعنى دايما بنلاقي ان البنات دول يا اما عايشين لوحدهم، يا اما عايشين في كوميونتي او في انفايرمنت، في بيئه مساعداهم قوي، مساعداهم فوق الخيال ان هم يعيشوا العيشه دي. يعني زي ما انا قلت ان مفيش حد هيصحى بدري وينام بدري في بيئه ما بتصحاش بدري وما بتنامش بدري، او مع عيله ما بيعملوش كده، او مع صحاب ما بيعيشوش العيشه دي. at some point لازم الناس هتضحي وتكمبنسيت وترجع تاني لطبيعتها او اصلها. هل ده معناه ان ما حدش قادر ان هو يصحى بدري وينام بدري او يعيش العيشه الهيلثي؟ لا طبعا ينفع عادي، مفيش مشكله. بس عامل من العوامل الاساسيه اللي ما ينفعش نقارن نفسنا بحد العامل البيئي، لان ما ينفعش ان احنا نكون محاوطين ببيئه او بناس او بعيله بلايف ستايل معين واحنا نكون العاق. ساعتها هنحس ان في حاجه غلط، او احنا مش هنقدر ان احنا نكمل، لان اكيد احنا هنبقى عايزين غصب عننا نفت ان مع البيئه اللي احنا عايشين فيها. ثالث حاجه بقى وهي طبيعه الاكل. دي انا الصراحه مش هعترض عليها، لان دي حاجه اصلا المفروض كل العالم يمشي عليها، والمفروض كلنا نبقى فعلا هيلثي بقى لايف ستايل ومش عارف ايه وبتاع. انا مش بتريق والله، انا بس بقول ان حرفيا السموذي الاخضر ده احنا بنشوفه بس. طب سموذي ازرق يعني غيروا في السموذي، فمش معقوله كرايتيريا الذات جيرل هتبقى سموذي اخضر بس، يعني مفيش الوان، ولا هو السبانخ هو اللي عامل؟ مش قصدي، انا بس بقول يعني ان ذات جيرل بالنسبه لي مش مقنعه تماما. حاجه بقى من الحاجات اللي يعني استغربتها، ان البنت اللي بعتالي مسج دي اصلا بنت صغيره قوي، واللي بتتفرج عليهم ناس اكبر منها بكتير، يعني ممكن يكونوا اكبر منها ب7 و10 سنين واكتر. فبالتالي الناس دول مستقرين اكتر، وزي ما قلت هم بتتفرج على يوتيوبرز، وكلنا عارفين ان اليوتيوب بيجيب فلوس. فحضرتك يعني في اوبشن حلو وغالي ولاكجوريوس ان انا اعيش ذات جيرل بفلوسي. يعني لو مش هعرف اعيشها من غير، انا هعرف اعيشها بفلوسي، يعني هبقى وحشه قوي. يعني عيب عليا ان انا بعد اليوتيوب ما بقاش ذات جيرل. ف3 ارباع الذات جيرلز يا جماعه بيبقوا يوتيوبرز عايشين لوحدهم، بيفطروا
وبيتغدوا وبيتعشوا وده بيبقى محتواهم. فدي بقى حاجه برضو يعني زياده، يعني ده العامل التاني ان ده محتواها، فده حاجه من الحاجات اللي بتساعدها انها تمشي تفضل ماشيه على نفس الخط علشان تعلم الناس ان هم ازاي يبقوا زيها. طيب انا جربت بقى ان انا ابقى ذات جيرل. شايفين دي الجيرل بتاعتنا، اوكي غاليه والله بس مش مهم. علشان كده انا طلعت قلت ان الموضوع بالنسبه لي مش، والله العظيم بشرب، والله العظيم بشرب مش باكل. عايز ايه؟ ما فيهوش حاجه. انت عايز تبقى ذات جيرل انت كمان؟ معلش المره الجايه الطلعه الجايه كمان يا جماعه. ذات جيرل بيكون عندهم كلب لولو لونه ابيض زي طمطومه كده، فاحنا ايه هنستدعيه في البرنامج. فاللي انا كنت عايزه اقوله يا جماعه اخر حاجه ان ذات جيرل بالنسبه لي انا جربتها، يعني انا طلعت قلت الاكسبيرينس بتاعتي لما جربتها حسيت ان العامل البيئي مش مساعدني، لان انا مثلا اهلي بيصحوا حتى لو بدري قوي، بس انا مثلا عندي تمارين بالليل بقعد اذاكر لحد الفجر علشان انا كنت كليه اسنان، فصحتي ما كانتش هتجيب ان انا اصحى الساعه 5 الفجر وانام الساعه 8 بالليل، وانا اصلا العياده ساعات كانت بتوصل ان انا بخلص عياده الساعه 1:30 بالليل، فيعني مش عارفه هنام امتى. اتس نوت فير ان ولا انت شايف ايه؟ انا ما كنتش حاسه ان انا يعني هقدر ان انا انام واصحى الساعه 5 الفجر وانام 10 بالليل، وانا كده يا اما مش هشتغل يا اما هضحي بالسوشيال لايف. كده السوشيال لايف اصلا كانت ميته وحاجه نيله. يعني ايه تاني؟ الشم. طبعا كلنا جربنا نروح الشم. يعني بصوا اللي انا عايزه اقوله لكم يا جماعه ان يعني بدل ما نبقى عايزين نبقى ذات جيرل، ايه راينا ان احنا نبقى الفيرجن الاحسن مننا؟ يعني بدل ما احنا عايزين نبقى بمواصفات معينه وكرايتيريا معينه، ايه رايكم نجيب نفسنا ونخلينا احنا الفيرجن او الصوره الاحسن مننا درجه درجتين 10 اللي انتوا عايزينه، بس بلاش نبقى ذات جيرل لان مش عايزين نبقى حد. ماشي احنا عايزين نبقى احنا، فمش عايزين نبقى ايه نبقى حد. ايه اللي هيحصل؟ اولا احنا هنجيب نفسنا يا جماعه ونشوف ايه هي المميزات وايه هي العيوب، وابوس ايديكم مفيش حاجه اسمها انا ما عنديش مميزات، لا احنا فينا مميزات. انا ما اسمح لكوش يا بت انت جميله وجامده. فهنشوف ايه هي المميزات وايه هي العيوب، والعيوب دي يا ريت ما تبقاش اطباع، يعني اطباع اللي هو ايه بتاخد سنين عشان تتغير. لا احنا في حاجات زي مثلا والله انا عايزه احسن مثلا من بشرتي، انا عايزه احسن مثلا من جسمي، فانا هشوف ايه الحاجات اللي ممكن اكومبنسيت. عندي سلوك مثلا مش كويسه، زي مثلا عندي باد ايتنج هابتس، سلوك وانا باكل مش كويسه، عندي سلوك حتى مثلا في شخصيتي مش كويسه. حاجات نقدر نمسكها ونصلح من نفسنا. مش هنبص على واحده بتصحى بدري وبتشرب سموزي اخضر وبتبل افوكادو وبتروح الجيم 15 ساعه وبتنام الساعه 10 بالليل. هم دول اللي بيشرحوه. بعدين فين حياتهم النفسيه؟ فين البوي فريندز؟ فين السسبنس؟ فين اشكس في مين واعمل وادلع في مين؟ فنشوف سلوكنا. ده وجهه نظري انا. لما حسيت ان انا فشلت في ذات جيرل قلت طب ما امسك الجيرل اللي هو انا، ما انا جيرل برضه يعني ولا انا ايه؟ فامسك نفسي واشوف احسن من نفسي ازاي واطور من نفسي ازاي للمره الاخيره والمليون. بلاش نتفرج على حاجه ونكون عايزين نقلدها. احنا ممكن نكسبيرينس نفس الاكسبيرينس دي بس بطريقتنا. ممكن نحسن من نفسنا زي ما قلت، ممكن نجربها بس بطريقتنا، ممكن نجربها بس على قدنا. بلاش اللي هو يلا انا يوم السبت اهو. معلش سؤال، كام سبت عدى عليكي وما غيرتيش من حياتك؟ اي ثينك لحد السبت الجاي مش هتغيري من حياتك. فبالراحه واحده واحده يا جماعه. احنا بنمسك حاجه وبنغيرها. مش بكره هنصحى نبقى ذات جيرل. ولو عايزه بكره تصحي تبقي ذات جيرل، على الاقل بصي على نفسك وشوفي الجيرل اللي جوه عايزه ايه وحابه ايه. اوكي تعالي اشربي بيبس. اشوفكم الحلقه الجايه.